الحمد لله الذي لا يكشف الشدائد إلا هو، ولا يدفع المكائد إلا هو، وما مراد العاشقين في الدارين إلا هو، وما مطلوب الواصلين في الكونين إلا هو. العباد كلهم ضعفاء لا قوي إلا هو، والناس كلهم فقراء لا غني إلا هو، لا حافظ ولا ناصر إلا هو. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو. ومن يملك السمع والأبصار؟ لا إله إلا هو. ومن يعلم السر والجهر؟ لا إله إلا هو. موسى على الطور حين ناداه قال لا إله إلا هو. يونس في بطن الحوت حين ناداه قال لا إله إلا هو. إبراهيم في النار الحريق حين ناداه قال لا إله إلا هو. يوسف في قعر البير حين ناداه قال لا إله إلا هو. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الحي لا إله إلا هو. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. اعلموا أن الدنيا دائرة ولذتها فانية، وطاعتها باقية، وحاصلها فوت، وآخرها موت. إخواني بدن ضعيف وزاد قليل وبحر عميق والنار حريق، والصراط دقيق والميزان عديل، والقيامة قريب والحاكم رب جليل. ويقول آدم سفي الله عليه السلام نفسي نفسي، ويقول نوح نجي الله عليه السلام نفسي نفسي، ويقول إبراهيم خليل الله عليه السلام نفسي نفسي، ويقول إسماعيل ذبيح الله عليه السلام نفسي نفسي، ويقول يوسف صديق الله عليه السلام نفسي نفسي، ويقول داود خليفة الله عليه السلام نفسي نفسي، ويقول موسى كليم الله عليه السلام نفسي نفسي، ويقول عيسى روح الله عليه السلام نفسي نفسي، ويقول رسولنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم أمتي أمتي، ويقول الجبار جل جلاله وعم نواله عبادي عبادي لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، خصوصا على سيد الأولين والآخرين، شفيع المذنبين وخاتم النبيين، رسول الرحمة ونبي السلام وإمام الهدى محمد المصطفى والمجتبى، وعلى آله وأصحابه شموس الفضل وعلام الهدى، وعلى من اهتدى بهديهم واستنى بسنتهم ونهج منهجهم ونحى نحوهم،
وترسم خطاءهم من الأئمة المجتهدين والمفسرين والمحدثين والعلماء الربانيين والمجاهدين إلى يوم الجزاء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وبارك على سيدنا ومولانا محمد وأزواجه وذرياته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقواهم علي، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، وحمزة أسد الله وأسد رسوله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذوهم من بعدي غرضا، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. وخير أمتي قرني، ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. والسلطان المسلم ذل الله في الأرض، من أهان سلطان الله في الأرض أهانه الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأجل وأتم وأهم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون.